السلام عليكم ورحمة الله. رح نحكي في فيديو اليوم عن منتج بيعالج السعال المتهيج والسعال الجاف، بما انه الدنيا بلشت شتوية. قبل ما نحكي عن المنتج، موقع جوم تواصل معنا بما انه حكينا عنه اكثر من مرة بالمرات الماضية، وحبوا يقدموا هدية عبارة عن 25 يورو لأحد المتابعين. نحن رح نختار 10 تعليقات عشوائية خلال يومين ثلاثة من التعليقات على هذا الفيديو، ونسحب رابح واحد. المنتج مثل ما شايفين سعره تقريبا 9.5، موجود بالدي ام، وموجود بالامازون، وممكن حتى بالصيدليات. المنتج موجود بنكهة اليوزو اللي هي فاكهة بتشبه الليمون، موجودة باليابان، ونكهات تاني. أهم مادة فيه هي السيستوس، يلي هي بالعربي قريضة أو قريضة. هي بتحارب دخول الفيروسات والبكتيريا للحلق، بتشكل مثل جدار واقي على الحلق. وبنفس الوقت موجود الصمغ العربي اللي هو المادة الأساسية، وهو اللي بيهدئ السعال المتهيج والجاف. وموجود كمان بالمنتج العكبر النحل، العكبر بسموه. بقلل التهابات الجهاز التنفسي العلوي. يعني المواد اللي فيه بتكافح الفيروسات قبل الإصابة، وتعالج الحلق وقت الإصابة، وتخفف السعال المتهيج والجاف. وإذا كان عندنا مشكلة بالسعر، في هذا المنتج بيورو 85 سنت موجود في مادة الصمغ العربي، يلي هي مثل ما قلنا بتعالج أو بتخفف السعال المتهيج والسعال الجاف. بس يعني هذا يعتبر فقط علاج، ما يعتبر مثل المنتج السابق وقاية وعلاج. موجود برفوف دي ام، وعم نعرض لكم الصورة بشكل واضح. يورو 85 سنت. بالمقابل للأطفال في كندر زافت، هذا في الأطفال من عمر السنة ياخذوا منه. هذا بيهدئ الأغشية المخاطية المتهيجة، وبشكل طبقة واقية على الحلق، مناسب للأطفال مثل ما حكينا من عمر سنة واحدة. موضوع شراب الأطفال بدنا نكون منتبه له شوي، شراب السعال تحديدا. مثل هذا منتج تاني أغلى شوي، مكتوب عليه الكحول فغاي. السبب انه مكتوب عليه الكحول فغاي انه في منتجات تانية بيكون فيها كحول، فبدنا نقرأ المكونات قبل ما نشتري المنتج. وهذا كمان ببلش من عمر السنتين. هلا راح نشوف المنتج اللي يحده على نفس الرف موجود فيه الكحول. هذا المنتج اللي فيه كحول مثل ما مبين بالواجهة، ما مكتوب أي شيء. مكتوب انه هوستن زافت، بس لما بنفتح العلبة بنلاقي انه في 3% في 20% ايثانول. مكتوب كمان مخصص الأطفال من عمر سنتين. 3% كحول. يفضل نقرأ المكونات دائما مثل ما حكينا أكثر من مرة. بالرجوع للمنتج الأول أبو ال9 يورو، في هذا من الدي ام شبيه فيه جدا، حتى العبوة تشبهه. موجود في الصمغ العربي، وموجود في السيستوس اللي حكينا عنه، اللي هو واقي من السعال. تقريبا نفس الرسمي، نفس العشبة، وموجود في الصمغ العربي بنصف السعر. طبعا كلهم بيحووا تقريبا 30 حبة. هذا المنتج ما لقيت منه بالدي ام لصور لكم اياه، جبته من الموقع. هذا فيه جيلاتين. نحاول ننتبه لهاي المواضيع. وفي منتجات أخرى مثل ميريامية وغيرها بتكافح السعال. والسلام عليكم ورحمة الله.